من المدينة المنكوبة، وبالضبط من حي منظر جميل، وبالضبط بإحدى المدرسة الابتدائية معتوق سليمان. هذه المدرسة في حي المنظر جميل يقرأ فيها الأولاد الصغار. قولي وين راح المشكل يا الشيخ؟ السلام عليكم. وين راح المشكل؟ المشكل وين هو؟ شوفوا يا جماعة، عندي سنين ولا نهضر عليها. هذه مدرسة ابتدائية يجيو لها الولاد الصغار، تسمى من 6 سنين وطلع. هم كي يجيو كل يوم الصباح والعشية راهم يوقفوا بالساعة، بنص ساعة برا. كي يوقفوا برا سما لا كان abri، ما كان مظلة، ما كان والو. إلا كان النو عليهم، ولا كان البرد عليهم، ولا كان الثلج عليهم. علاه يعني هذا العوج؟ سبحان الله. قال يا دخلوهم direct، ما يقعدوش برا، يا في يدخلوا في قسم من الاقسام ويستناو باش يدخلوا، يا ديروا لهم برا des abris، حاجة من هنا تتبنى وكذا. راح تكلف رايحين زعما يا خويا دخل الولاد، دخل، ما تخليهم برا. منها ال danger تاع الطريق، هاي الطريق تدي وتجيب الموطوات، اللوطوات، الترونتينات، هاك quatre quatre قال الاخر، والولاد مساكن الكل برا جراو. على من الاحسن جاو الولاد اخويا بربع ساعة قبل، واحد ما يقعد برا، يدخلوا القسم. هم ولاد يا جماعه، ديروا حسابكم، او كاش نهار كاش الاخر بعيد الشهر واحد ولا زوج تديهم الطاكسيات، تعود تقولوا يا ليتنا. بقات المسؤولية تاع الاداره، تاع مش على l'école برك، تاع البلديه، الناس كل دخلوا الاولاد يا جماعه، ما تخليهمش برا، راهو danger كبير. السلام عليكم.